هابي ابلز داي مشاهدينا، وكل عام وانتم بخير. ان شاء الله بينعاد عليكم بمناسبه التفاح اللبناني او اسبوع التفاح اللبناني. اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده. بحب اذكر انه اهم انجازات حكومه تمام سلام انذاك كانت اقامه يوم للسلاحف البحريه، واهم انجازات الحكومه الحاليه هي اقامه يوم للتفاح اللبناني. تيار الوطن الحر هو الداعم الاكبر للتفاح اللبناني، هو احد اكبر الداعمين لهيدا الشيء. ومثل ما شفنا مسائل تيار الوطن الحر كانوا عم بتابعوا هيدا الموضوع على الارض، نزلوا يعني عشوائي حيبيعوا تفاح. بس السبب ليه؟ لانه مثل ما معروف an apple a day keep the doctor away، بتجيب نتيجه. الفكرة انه الدولة اللبنانية شو بتعمل؟ ما بتدعم مثلا الزراعة او الصناعة او بتشجع انه حدا مثلا يزرع او يشتغل بهذا القطاع، ما بتعمل سياسة حمائية مثلا لحماية البضاعة المحلية، لا بتشتغل على العواطف مثلا، بتشجع المواطن اللبناني انه يشتري البضاعة اللبنانية. عرفتوا على اي طريقة بتشتغل؟ يعني في فن، في عمق بهذا الشغل، انا بحترم. من جهة تانية، وفد لبناني ترأسه رئيس الحكومة سعد الحريري توجه على دولة الإمارات العربية المتحدة لحتى لحتى يعززوا العلاقات الإماراتية اللبنانية. وأهم ما أثمرته هيدي الزيارة أو هيدا المؤتمر هو رفع الحظر عن المواطن الإماراتي. يعني المواطن الإماراتي صار يقدر يجي على لبنان ويعمل سياحة ويبعزق ويستثمر ويصرف. هلا بالخميس هلا وزير البيئة فادي جريساطي بعد حوالي 10 أشهر من الإنجازات بالحكومة اللبنانية، وقد ما هو عم ينجز بهذا الملف اللي مستلمه، لقى حل وأخيرا لملف النفايات، وكلنا رح نشوف مع بعض هذا الحل. وأنا رح لكم من هلا ورايح، كل مواطن لبناني ما عم بيفرز ببيته ما يسمعني صوته. اوعى اسمعوا عم بنق على الدولة او اسمعوا عم بنق على النفايات او على الأزمات. للي عم بيفرز قلوا علي، ما عم بيفرز ما يسمعنا صوته، ما يسمعنا صوته. شو بالك اجداد؟ فاهم، هو قال لي ما بيفرز ما بده يسمع صوته، انا ما بفرز، فهو ما بده يسمع صوتي. عفوا ما عليك حضرتك، بس ليه عم تعيط علينا؟ يعني شو عملنا لك؟ نحن ما عملنا لك شيء، ليه عم تعيط؟ ليه عم تصرخ؟ حضرتك بدك ايانا نفرز نفايات، بس هل حضرتك جاهز لنحن نفرز نفايات؟ ما ياما في ناس كثير بالبلد عم يفرزوا نفايات وعم بيروحوا يكبون بالبرميل اللي بقلبه الميكس تبع كل شيء. ليه عم تعيط علينا خيي؟ شو ما لنا علاقه نحن. حضرتك لا انت ولا اللي قبلك اشتغلتوا على موضوع التوعيه لتوعوا العالم على موضوع فرز النفايات. بعد المجتمع اصلا مش جاهز لهيدا الموضوع. وبعدين اذا فرزون انتم وين تفضل وين المعامل الفرز انتم اللي على التسبيخ وهالاخبار؟ وين شو الوضع فيهم هول؟ عم تشتغلوا عليهم؟ ما 3/4 مسكر. قطاع النفايات بحد ذاته قطاع قائم، قطاع كتير كبير. نحن من وراء الازاز والبلاستيك والحديد والمعادن وهالاخبار والمواد العضويه بنقدر نحن نعمل انتاج، نقدر نعمل انتاج معين. بيقدر هذا يكون قطاع قائم بحد ذاته، بيجيب لك مصاري، بدر لك مصاري. بس دائما لازم اي فشل انتم بتوقعوا فيه لازم يوقع الحق على المواطن، دائما الحق على المواطن. نحن اللي لازم، نحن الفاشلين، انتم مالكم عليه، انتم كثير منيح، بس نحن الشعب رتش. عن جد الحق علينا، نحن طلعنا نحن ما بنفرز، فعلا ما بنفرز، لانه لو نحن بنفرز ما كنا جبنا هالطبقه ما غيرها. يلا بكفي. حضرتك الزقزوق بتزقزق من وقت لاخر. ايه والله يعني قلعنا. اهلا وسهلا فيك حبيب انت على راسي. طلعت على الهواء، انت طلعت على الهواء حبيبي. يلا طيب لا